بيبدأ الفيلم بنوى وهي في حفلة عيد ميلادها ال18، وبيظهر إن نوى مش مبسوطة لأن نيك حبيبها ما جاش الحفلة، وبنعرف إن نيك بيتدرب في شركة محاماة في سان فرانسيسكو. وبعدها جينا صاحبة نوى بتروح تقعد معاها علشان تخفف عنها، وبتطلب جينا من نوى إن هي تعذر نيك وما تكونش قاسية عليه. وبالليل بيجي نيك وبتجري عليه نوى وهي في قمة السعادة، وبتشوفها أمها رافائيلا وجوزها ليستر، وبيكون واضح إن هما مش مبسوطين من اللي بيحصل. وقتها نيك بيدي نوى سلسلة بمناسبة عيد ميلادها، وبتكون نوى مبسوطة بيها وطايرة من الفرحة. وفي اليوم اللي بعده بيخرجوا سوا وبيتفسحوا وبيروحوا أماكن كتير سوا وبيكونوا مستمتعين بوقتهم. وبالليل نوى بتحتفل مع زمايلها بتوديع المدرسة الثانوية، وبيكون نيك قاعد مع صاحبه ليون واللي بيبان عليه إن هو متضايق، وده بسبب إن جينا هتروح الجامعة وهتبعد عنه. وبيكون ليون قلقان إن جينا تسيبه لأن هي في الجامعة هتقابل شباب كتير أغنى منه وهتنسى بسرعة. لكن نيك بيكون ليه رأي مختلف وبيفهمه إن دي مجرد تخيلات في دماغه، فبيفكروا ليون إن هم بيشتغلوا وحياتهم مليانة مسؤوليات، وده هيكون ليه تأثير على علاقتهم بنوى وجينا وهيخلي في مسافة بينهم. فبيفكر نيك في كلام ليون وبيظهر إن هو اقتنع بيه. وتاني يوم بيروح ليون السجن علشان يزور أخوه لوكا، وبيكون ليون محبط جدا وبيبلغ لوكا إن هو مش هيقدر يكمل في الورشة لوحده، وبيعرفه إن الديون كترت وهو مش هيعرف يسدها، وإن أسلم حل إن هم يقفلوا الورشة. ولكن لوكا بيرفض إن الورشة تتقفل وبيوعده إن هو هيتصرف. وفي نفس الوقت ده نوى بتكون خارجة من حفلة التخرج، وبتتفاجئ إن أمها وجوز أمها جايبين لها عربية هدية، فبتفرح جدا وبتشكرهم وبتاخد نيك في جولة بالعربية. وبيفاجئها نيك بعدها لما بياخدها وبيروح بيها على بيت فخم جدا، وهناك بيقول لها إن البيت ده هدية ليه من جده. وبيقول لها كمان إن هو قرر إن هو ما يرجعش سان فرانسيسكو ويكمل تدريبه في مكتب أبوه. فبتفرح نوى بقراره ده لأنه هيفضل جنبها ومش هيسيبها، وبتكون عايزة تعيش معاه في البيت ده أثناء دراستها وما تروحش سكن الطلبة. لكنها بتلاحظ إن نيك بيتوتر لما بيسمع الكلام ده، فبتتوتر هي كمان وبتقوله إن هي اتسرعت في كلامها وبتسيبه وبتمشي. وفي اليوم اللي بعده بتروح نوى مع أمها لسكن الجامعة، وهناك بيتفرجوا سوا على الشقة اللي هتسكن فيها نوى. وبتيجي واحدة ست ومعاها بنتها اللي هتسكن مع نوى في نفس الشقة، وساعتها نوى بتتعرف على البنت دي وبتعرف إن اسمها بريا. وفي نفس الوقت ده بيكون نيك في مكتب أبوه وبيتعرف على بنت اسمها صوفيا بتتدرب معاه في نفس المكتب، وبيعرف نيك إن صوفيا تبقى بنت وزير العدل شخصيا. وبيقول لهم ليستر إن هما الاتنين هيشتغلوا سوا في قضية مهمة في المكتب. وبنروح لنوى اللي بتكون رجعت مع أمها على البيت، ووقتها رافائيلا بتوري لنوى صورتها مع نيك وبتقول لها إن هي لازم تقطع علاقتها بنيك لأن ده هيأثر على سمعتها ومستقبلها. ولكن نوى بترفض وبتكون زعلانة لأن رافائيلا بتتجسس عليها. لكن رافائيلا بتقول لها إن هي مش بتتجسس عليها وإن الصحفيين هم اللي صوروهم سوا، وبتعرفها إن هي وجوزها قدروا يمنعوا الصور دي من النشر. وبتقول لها إن هي لازم تخاف على سمعتها لأن الصحفيين هيطلعوا إشاعات كتير عليها، والحل الوحيد هي إنها تبعد عن نيك، خصوصا وإن نيك مشهور بعلاقاته النسائية. لكن نوى ما بتسمعش كلام أمها وبتقول لها إن هي عمرها ما هتسيب نيك لأن هي بتحبه وبتسيبها وبتمشي. وتاني يوم نوى بتروح على الشقة اللي هي هتسكن فيها، ولكن بتتفاجئ إن بريا عاملة حفلة وعازمة فيها زمايلها. ولكن أول ما بتشوف نوى بتلغي الحفلة وبتمشي زمايلها من الشقة، وبعدها بتقعد مع نوى وبتعتذر لها وبتقول لها إن هي ما كانتش متوقعة إن هي هتيجي في الوقت ده. وساعتها بيدخل عليهم شاب اسمه مايكل واللي بيكون ناسي الجاكيت بتاعه وراجع علشان ياخده، وبتعرفهم بريا على بعض وبتقول لنوى إن مايكل ساكن في المبنى اللي قدامهم، وبتعرفها إن هو يبقى مستشار الطلبة في الكلية. وبعدها بنشوف نوى وهي خارجة مع نيك وأخته الصغيرة ماجي، وبيكونوا مبسوطين جدا وهم بيلعبوا معاها. وبعد ما بيخلصوا لعب بتيجي أنا أم نيك علشان تاخد ماجي، وبعد ما بتركبها العربية بتقرب من نيك علشان تتكلم معاه. لكن نيك بيرفض وبيزعق لها وبيقول لها تبعد عنه، وبيفكرها إن هي بقالها سنين ما بتسألش عليه ولا بتهتم بيه، وبيطلب منها ترجع لجوزها الجديد. فبتحاول تقرب منه تاني فبيسيبها وبيمشي. لكن لما بيرجع البيت بيكون متأثر جدا وبيعيط، وبيقول لنوى إن هو مش متخيل إن في أم ممكن تسيب ابنها. فبتقرب منه نوى وبتواسيه وبتحاول تخفف عنه، وبتاخده وبيخرجوا سوا علشان تخليه يغير جو. وبيوصلها نيك على شقتها وبيطلع معاها، ولكنه بينصدم لما بيشوف فيريا قدامه، وبيظهر إن هما الاتنين يعرفوا بعض ولكنهم بيخبوا ده قدام نوى. وبيبان التوتر على ملامح نيك وبيقرر يمشي، وساعتها بيقع منه تليفونه
ومش بيشوفه، وفي طريقه للبيت بيكون باله مشغول وبيفكر في حاجة معينة، وفجأة بيلاقي السواق بيديله التليفون وبيقوله إن ليون عاوزه، وبيكتشف ساعتها نيك إن تليفونه مش معاه، لكنه بيرد على ليون وبيطلب منه يروح له بسرعة. فبيروح له نيك عند المكان اللي هو فيه، وبيكون ليون قاعد في عربيته وإيده متعورة، وبيعرف نيك إن ليون عور نفسه لما حاول يفتح الطرد اللي بعته له أخوه لوكا، والمشكلة إن هو لقى جوه الطرد ده كمية كبيرة من الممنوعات. فبيلوموا نيك على اللي هو عمله، فبيعرفوا ليون إن هو وأخوه عاوزين يسددوا ديون الورشة بأي طريقة، وبيطلب منه يروح معاه علشان يسلموا الطرد لأفراد العصابة وياخدوا الفلوس. فبيوافق نيك وبيروح معاه وبيدخلوا عند العصابة، وهناك بيتفاجئ نيك لما بيلاقي نوا جاية وراهم. فبيعتذر له ليون وبيقول له إن هو ما كانش عارف يوصل له، وإن هو اتصل على نوا وعرفها باللي حصل. وبيتصدموا كلهم لما بيشوفوا رئيس العصابة، وبيطلع إن هو تونو أخو روني اللي خطف نوا قبل كده وبسببها دخل السجن. وساعتها تونو بيقول لهم إن الطرد اتفتح وناقص منه 100 جرام، وبيكون واضح إن هو بيتلكك وعاوز يعمل معاهم مشكلة، لكن نيك بيقول له إن هو هيدفع له تمن ال 100 جرام علشان هو مش عاوز يعمل مشاكل. فبيوافق تونو وبيبعت معاهم واحد من رجالته علشان يجيبوا الفلوس. ولكن ساعتها بتظهر بنت سكرانة وبتطلب من نيك إن هو يشرب مشروب ويدفع تمنه، وبيكون معاها صاحبها وبيبان إن هما بيضايقوا نيك وبيستفزوه علشان يعمل مشكلة. فهنا بتتدخل نوا وبتدلق المشروب على صاحب البنت دي، وبيتضايق صاحب البنت وبيهجم على نوا علشان يضربها، ولكن نيك بيدافع عنها وبيضربه. ووقتها بتحصل خناقة جامدة جدا في المكان لحد ما بتيجي الشرطة وبتقبض على نيك ونوا وليون. وتاني يوم بيتصل نيك بصوفيا وبيطلب منها إن هي تخرجهم من مركز الشرطة، وبيطلب منها إن هي ما تجيبش سيرة قدام أبوه. فبتطمنه وبتوافق إن هي تساعده، وفعلا بتقدر صوفيا إن هي تخرجهم. وبنشوف نيك في العربية مع نوا، وما بيكونش عاجب نوا إن نيك اشترك مع ليون في تجارة الممنوعات، لكن نيك بيقول لها إن هو ما كانش يعرف وإن ليون فاجئه باللي هو عمله. وفي اليوم اللي بعده بتتفاجئ نوا بزيارة أنا ليها، وبتقول لها أنا إن هي عايزاها تساعدها علشان تقرب من نيك، وبتعرفها ان هي ما بعدتش عن نيك بارادتها، ولكن نوا بترفض تسمعها وبتقول لها تمشي. فبتديها انا الكارت بتاعها علشان لو حبت تعرف الحقيقه تتصل بيها. وبعدها نوا بتروح البيت علشان تجيب باقي حاجاتها، لكنها بتتفاجئ ان امها وجوز امها عازمين صوفيا وعيلتها على العشاء. فبتتضايق نوا لما بتشوف نيك واقف مع صوفيا وبيتكلموا سوا، وبتروح لها صوفيا علشان تسلم عليها، لكن نوا بتضايقها بالكلام. وبيجي وقت العشاء وبيكونوا كلهم قاعدين يتكلموا ويهزروا سوا، وبتكون نوا قاعدة متضايقة وغيرانة بسبب إن صوفيا بتقرب من نيك بطريقة ملفتة للنظر. وبيسأل أبو صوفيا نوا عن أخبارها في الجامعة، فبتفاجئ الكل وبتقول لهم إن نيك عرض عليها إن هي تعيش معاه في بيت جده بدل ما تقعد في السكن الجامعي، وهي وافقت. وبعدها بتسيبهم وبتمشي. فبتعتذر رافاييلا لعيلة صوفيا على اللي عملته بنتها، وبتقول لهم إن هي متضايقة لأن اليوم ده هو ذكرى وفاة أبوها. ولما نيك بيسمع كده بيروح على المقابر على طول، وبيلاقي نوا قاعدة قدام قبر أبوها. وساعتها نوا بتقول لنيك إن هو لو مخبي عنها حاجة يا ريت يقولها، لأنها مش هتسمح له يكذب عليها ويخدعها مهما حصل. فبيقول لها نيك إن مفيش حاجة هو مخبيها عنها، وبيعرفها إن هم عزموا صوفيا وعيلتها كنوع من الرد الجميل لأن هي خرجته من اسم الشرطة. ولكن نوا بتكون متعصبة وبترفض تسمع باقي كلامه وبتسيبه وبتمشي. وتاني يوم بيظهر إن نوا اتصلت بأنا وطلبت منها تيجي على البيت، وبيكون البيت فاضي وما فيهوش حد. وساعتها أنا بتوصف لنوا مكان سري جوا درج مكتب ليستر، وبتلاقي نوا ملف قضية وصاية أنا على نيك. فبتقول لها أنا إن جد نيك منعها إن هي تاخد وصاية على ابنها علشان هو ليه علاقات ونفوذ على القضاء. وبتعرفها إن أمها كانت على علاقة بليستر أثناء ما هي كانت متجوزاه، وهي لما عرفت بكده قررت تخونه زي ما هو خانها، وده السبب اللي خلى ليستر يطلقها. وبتتصدم نوا لما بتشوف صور أمها مع ليستر، وبتستغل أنا انشغال نوا بالملف وبتروح الحمام وبتاخد فرشة أسنان ليستر من غير ما نوا تحس بيها. وبالليل نيك ونوا بيتعشوا سوا في المطعم، وبتتفاجئ نوا لما بتعرف إن نيك هيسافر لندن مع صوفيا علشان هيشتغلوا سوا في قضية تبع المكتب. فبتتضايق نوا ولكنها مش بتبين قدام نيك، وبتتمنى له التوفيق في شغله. فبيوعدها نيك إن هو مش هيتأخر عليها، وبيطلب منها تقعد في بيت جده لحد ما هو يرجع. ولما بيسافر نيك بيقابل جده
وبيسألوا عن اللي حصل لبريا، وبنعرف هنا إن نيك كان في علاقة مع بريا وعملوا حادثة عربية، وبريا اتصابت إصابات شديدة وفضلت فترة طويلة في المستشفى. ووقتها جد نيك طلب من نيك إن هو يختفي ويبعد تماما علشان الصحافة ممكن تعمل لهم فضيحة. فبيقول الجد لنيك إن بريا جات لها صدمة وإن هي دخلت مصحة نفسية وقعدت فيها سنتين. وبعد أيام صوفيا بتكون مع نيك وبتجيلها رسالة بتعرف منها إن هم كسبوا القضية، فبيفرح نيك وبيحضن صوفيا وبيحتفلوا سوا بنجاحهم. وفي اللحظة دي بيظهر إن في مصور بيراقبهم وبيصورهم سوا. وفي اليوم اللي بعده نوا بتكون سهرانة مع بريا ومايكل في شقتها وبيفضلوا يشربوا لحد ما بريا بتتعب وبتدخل تنام. فبيحاول مايكل يستغل الفرصة ويقرب من نوا ولكنها بتصده وبتقوله إن هي عايزة تنام وبتوصله لحد باب الشقة. ووقتها بيشوفهم نيك اللي بيكون لسه راجع من لندن وبيتخانق نيك مع نوا لأن هي سهرت مع مايكل. فبتقوله نوا إن الأفضل ليهم إن هم ينفصلوا فترة وده علشان يعيدوا التفكير في علاقتهم. فبيديها نيك مهلة أسبوع علشان تفكر وبيقولها إن هم هيتكلموا في حفلة الشركة اللي بتتعمل كل سنة واللي بيصادف إن ميعادها بعد أسبوع من اليوم ده. وبتمر الأيام وكل واحد فيهم بيعيش حياته بشكل طبيعي لحد ما في يوم نيك بيقابل ليون وبيعرف منه إن هو هيشارك في سباق سيارات غير شرعي لأن هو محتاج فلوس علشان يسدد ديون الورشة. فبيرفض نيك وبيقول له إن هو مستعد يديله الفلوس اللي هو عاوزها ولكن بلاش يشارك في السباق ده. لكن ليون بيقول لنيك إن روني اللي خطف نوا قبل كده خرج من السجن وهيشارك في السباق. وساعتها بيغير نيك رأيه وبيوافق لأن هو عاوز ينتقم من روني ويدفعه ثمن اللي عمله مع نوا. ولكن المشكلة إن السباق هيكون في نفس اليوم بتاع الحفلة. فبيفهموا ليون إن السباق هيخلص قبل الحفلة وإن هم هيشاركوا في السباق الأول وبعدها يحضروا الحفلة بشكل طبيعي. وفي يوم السباق بيقف نوا قدام روني وبيكونوا على وشك إن هم يتخانقوا سوا. ووقتها بينصدم نيك لما بيلاقي نوا داخلة عليهم وبيعرف إن هي هتشارك في السباق معاهم. وكمان بيعرف نيك إن جينا صاحبة نوا عرفت بالصدفة إن هم هيشاركوا في السباق وبلغتها. وأول ما بيبدأ السباق بتظهر بريا وبتبلغ الشرطة وبيتفاجئ نيك ونوا إن عربية الشرطة بتقطع عليهم الطريق. فبيتحدوا سوا وبيحشروا عربية روني بين عربياتهم وبيجبروه إنه هو يخبط في عربية الشرطة وعربيته بتتقلب والشرطة بتقبض عليه. وبعدها بيقفوا عند خط النهاية وبيستنوا ليون لحد ما بيجي وبيعدي من خط النهاية وبيفوز بالسباق. وبيهربوا كلهم قبل ما تيجي بقى عربيات الشرطة وتهجم عليهم. وبعدها بيرجعوا على الحفلة وبيتفاجئ نيك إن نوا عرفت بقصته مع بريا. فبيقول لها إن هو كان يعرف بريا قبل ما يعرفها هي وإن هو بعد الحادثة معرفش عن بريا أي حاجة لأن هي اختفت فجأة. وبيطلب منها تقول له قرارها بخصوص علاقتهم. فبتقول له إن هي هتعرفه بقرارها في آخر الحفلة. وبيتفاجئ نيك بعدها لما بيلاقي أمه داخلة عليه هو وعيلته وبتطلب من أبوه إن هم يتكلموا سوا. فبيخرجوا كلهم وبيروحوا على الحديقة علشان محدش يسمعهم. وساعتها أنا بتحكي كل حاجة قدام نيك وبتعرفوا بخيانة أبوه ليها مع رافاييلا أثناء جوازهم. وبتعرفوا كمان إن جده هو اللي منعها من إن هي تكون وصية عليه. وبعدها بتطلع ظرف فيه تحليل حمض نووي والتحليل ده بيثبت إن ليستر يبقى أبو بنتها ماجي. وبتقول لنيك إن أبوه منعها تشوفه بسبب إن هو اتهمها بالخيانة وإن ماجي مش بنته. فبينصدم نيك وبيسألها هي إزاي قدرت توصل للحمض النووي بتاع أبوه. فبتطلع له الفرشة اللي خدتها من الحمام. وهنا نوا بتقول لنيك إن هي اللي ساعدت أمه علشان تدخل البيت ولكن ما كانتش تعرف إن هي سرقت الفرشة. وساعتها بيتعصب نيك وبيسيبها وبيمشي. فبتروح وراه وبتقول له إن هي حاولت تساعده وتعرفه الحقيقة لكن نيك بيقول لها إن هي خدعته ودمرت حياته. وبيسيبها وبيروح لصوفيا وبيبوسها قدامها وبياخدها وبيمشي. وبيسيب نوا وهي منهارة وبتبكي. لكن ليون بيروح ورا نيك وبيركب معاه العربية بدل صوفيا. ووقتها ليون بيقول له إن هو غلطان في اللي هو عمله وبيعرفه إن نوا عملت كده علشان مصلحته. وبيطلب منه يراجع نفسه قبل ما يغلط غلطة هيندم عمره كله عليها. وفي الحفلة بنلاقي بريا بتقرب من نوا وبتوريها صورة نيك وصوفيا وهم في لندن وبتقول لها في ودنها إن نيك ما يستاهلش دموعها. وفي نفس الوقت ده بتسرق منها مفاتيحها. وبعدها بيرجع نيك على الحفلة وده بعد ما اقتنع بكلام ليون وقرر إن هو يصالح نوا ويعتذر لها. لكنه بيلاقي بريا قدامه فبيلومها علشان هي حكت قصتهم لنوا. فبتقول له إن هي هتدفعه ثمن اللي هو عمله معاها. وبتعرفه إن هي كانت حامل منه وإنهم في المستشفى فهموها إن هي خسرت طفلها في الحادثة لكنها اكتشفت إن هم اللي أجهضوها أثناء العلاج. وبتقول له إن جده هو اللي عمل كده فيها لأن هو صاحب المستشفى
المستشفى. فبيعتذر لها نيك وبيقول لها إن هو ما كانش يعرف أي حاجة من اللي هي بتقولها، ولكن بريا بتقول له إن اعتذاره ليها مش كافي. لكن نيك بيتجاهل كلامها وبيسألها عن نوا، فبتقول له إن هي راحت شقتها. فبيركب نيك عربيته وبيروح ورا نوا، ولما بيوصل للشقة بيفضل يخبط ومحدش بيفتح. فبيكسر الباب وبيدخل يدور على نوا ولكنه مش بيلاقيها. وبتكون وقتها في شقة مايكل لأن هي اكتشفت إن المفاتيح مش معاها، فبيديها مايكل فوطة علشان تنشف بيها نفسها من المية. وبعدها بيقرب منها وبتحصل بينهم علاقة، لكن نوا بعدها بتحس بالندم بسبب اللي هي عملته، وبتقرر إن هي تسيب مايكل وتمشي. فبيديها مايكل جاكيت من بتوعه علشان تلبسه لأن الفستان بتاعها لسه مبلول. وبعدها بتنزل نوا من شقة مايكل وهي حزينة، وبتلاقي نيك قاعد مستنيها في الشارع. وأول ما بيشوف منظرها بيستنتج إن هي عملت علاقة مع مايكل وبيسيبها وبيمشي. وفي اليوم اللي بعده نوا بتروح للمقابر وبتقعد عند قبر أبوها، وبتلاقي نيك كاتب لها رسالة على القبر وبيقول لها إن هو هيفضل جنبها ومش هيسيبها لآخر يوم في عمره. والرسالة دي طبعا هو كان كاتبها قبل اللي حصل، لكنها بتتضايق وبتمشي من المكان وهي محبطة. وبيخلص الفيلم.